السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ اهلا بكم في قناة وفي الكروشيه. ان شاء الله هنعمل مع بعض النهاردة غرزة جديدة وسهلة وبسيطة. هنا هستخدم في الغرزة بتاعتي ابرة رقم 3 وخيط جنجة. هبدأ اعمل عقدة البداية بتاعتي اهو. هنا هنشتغل عدد زوجي من الغرز، يعني 12 16 18. انا في الوحدة دي هعمل لكم 18 غرزة. هلف على الابرة بتاعتي لفة واسيب اول سلسلتين وهدخل في التالتة وهعمل غرزة نص عمود. هسحب الخيط وهخرج من التلات دوائر هكذا. هدخل السلسلة اللي بعدها، هشد الخيط وهاخد لفة كمان وهخرج من التلاتة، وده هيكون اول صف معايا. بدخل في الغرزة وباخد لفة وبطلع بلفة وباخد التلاتة معايا كده. معايا 3 لفات على الابرة، باخد لفة واطلع بيهم كلهم. هنا خلاص وصلنا لاخر الصف الاولاني. طبعا بنفس التسلسل هنخش في اخر غرزة الصف اللي هي يعتبر اول غرزة عملناها، وهنخرج بالتلاتة. تمام. ده شكل ايه الصف بتاعي. هرتفع سلسلتين وهلف الشغل. تمام. هبدأ بقى ايه، ادخل في البريد التاني، يعني في العمود التاني بتاع السلسلة. مش هدخل في اول سلسلة، لا، هدخل في تاني سلسلة وهدخل في العمود التاني بتاعها. تمام. عشان هفوت عمود من برا، يبقى انا كده هدخل في السلسلة من جوه العمود بتاعها من جوه، عشان يخلي الشغل معايا بارز من برا. زي ما انتم شايفين برضو بدخل بلفة وبخرج بالتلاتة، بدخل باللفة وبخرج بالتلاتة، عشان دي غرزة نص عمود. بدخل في الايه، السلسلة الداخلية اللي هي من ورا. ده هيكون نفس التسلسل على الصف ده كله لحد ما يخلص معايا. هنا خلاص وصلت لاخر الصف التاني. زي ما انتم شايفين اهو، بدخل في اخر سلسلة من ورا واخد بلفة واطلع بالتلاتة. شوفوا بقى الخيط الصف اللي في النص بقى بارز معايا ازاي. ارتفع سلسلتين وهلف الشغل
ونفس اللي عملته في الصف التاني هيبقى معايا في الصف التالت. هنا خلاص وصلنا لاخر الصف التالت. اخش في اخر السلسله الورانيه واطلع بالتلاتة. هنا بقى مش هعمل غرزة نص عمود، هعمل غرزة عمود، يعني هرتفع 3 سلاسل وهلف الخيط على الابرة وهدخل نفس النظام في السلسلة الورانية وهطلع ب2 وهرجع اخد لفة واطلع بال2 التانيين هكذا اهو. هاخد لفة وادخل في غرزة ورانية اطلع ب2 واطلع ب2 هكذا، لفة وادخل في السلسلة الورانية واطلع بال2 واطلع بال2 التانيين. هيكون ده نفس التسلسل على مستوى الصف الرابع لحد ما اخلص معايا الصف الرابع كله. هنا وصلنا لاخر الصف الرابع زي ما عملنا في اوله. تمام، هرتفع سلسلتين وهلف الشغل وهرجع اعمل غرزة نص عمود تاني. يبقى انا الوحدة بتاعتي عبارة عن اول صف عبارة عن 18 سلسلة. فوت اول سلسلتين ودخلت في التالتة عملت غرزة نص عمود واشتغلت اول 3 صفوف عبارة عن غرزة نص عمود. بدخل في السلسلة العمود التاني بتاع اول سلسلة مش العمود الاولاني عشان اعمل معايا الغرزة بتاعتي. تمام، بعمل اول 3 صفوف غرزة نص عمود والصف الرابع غرزة عمود، وارجع الف الشغل وارجع اعمل 3 صفوف تاني غرزة نص عمود والصف الرابع عمود على مدار الوحدة بتاعتي كلها ما تخلص او الشغل بتاعي ما يخلص. هنا طبعا انا في اخر الصف بالنسبة للوحدة التمثيلية بتاعتي. كده انا خلصت الوحدة بس عشان اعرفكم طريقة الغرزة زي ما انتم شايفين في الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.